السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتوما حبايب ديالي، لاباس عليكم؟ بخير؟ كلكم اموركم هانيه؟ كنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه. غادي نشارك معكم واحد الجوله صباحيه صورتها من الطوبيس ديالنا حنا طالعين المدينه. الجو مشمس الحق، كاين الريح وكاين البرد، الجبل ديال الوريز راه باقي عليه الثلج. حبيت نشارك معكم هاد المناظر هادي، وما تنساوش دعم القناه باللايك والاشتراك والتعليق ديالكم مزيونه، ونتمنى لكم مشاهده ممتعه. هو خدوا على شهام ما يتقاسم احسن القصه الفلوس العامله ضحيه. اول سقيها ديال الدوار قطع لها اخرين مارس اخرين مارس احسن من حيدات بالبارك ما كاينش اخرين مارس ما تستهلك انا كنت نسقيها في الاول مرة هذا قصاصة ولا ترجع هنا وخلت النقص هو قلت